السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناة متنوعة مع عزيزه sans gluten vegan gluten. يا احلى متتبعين ومتتبعات، نلقاكم اخواتي الفيديو ديالي في احسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم اخواتي غندير معكم الايس كريم glace sans gluten، واللي كنحتاجو فيه اخواتي هاد المقادير كما كتشوفوا معايا. درت فيه هاد اخواتي ال crème chantilly اللي كتلقاوها اخواتي يعني في بال ماركت او اي بلاصة يعني ديال المحلات ديال sans gluten. واخوتي انا كنحتاج فيها كذلك la poudre ديال الشوكولا. تقدروا ديروا المربعات يعني ديال الشوكولا، ماشي ضروري انكم يعني ديروا بودر. وهذه اخواتي يعني هذه شي حاجة top، شي حاجة اللي غادي يعني تعطيكم ال glace ديالكم شي حاجة زوينه، واحد النكهة وغادي يعجبكم الذوق ديالها. او ما لقيتوهاش غتقدروا ديروا نوتيلا sans gluten بالطبع، كذلك اي حاجة sans gluten تكونوا مأكدين منها. دانون، وهادوها اخواتي يعني المنسمات، بعض الفواكه اللي انا زينت بها ال glace ديالي. ولكم الاختيار اخواتي كذلك انتم باش تزينوا ال glace ديالكم. هذا اخواتي ال goji وهذا blueberry اللي كتلقاو كذلك كلشي هذه غتلقاوها اخواتي يعني في المحلات ديال sans gluten. ال goji راه كاين في المحلات ديال sans gluten. ايوا هذوك فواكه راه كتلقاوهم في المحلات التجارية. ودابا اخواتي غادي نبداو باش نوجدوا ال glace ديالنا. وضروري ال bol ديالكم يكون بارد، يعني تكونوا حاطينه في الثلاجة. ودابا اخواتي كنحتاجوا ايطرونس ديال الحليب، وغادي نضيفوا عليه crème chantilly ديالنا. تقدروا ديروا هولالا، تقدروا ديروا اي كريم، يعني حتى ال crème chantilly ديال الايديال اللي مسموحة كذلك، يعني اللي نتوما لقيتو موجود عندكم. وكنطربوها اخواتي كيكون الحليب بارد وغاي ما يكونش مكلاصي، يعني بارد في الثلاجة مزيان. وضروري انكم، وهذا اخواتي ال fraise ديالنا حتى هو درنا ليه السنيده يعني، ودرنا sachet vanille باش اللي حتى هو غادي نزيدوه ان شاء الله في ال glace ديالنا. غتبقاو معايا اخواتي حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا يعني المنسمات اللي انا درت ثلاثة الانواع، ثلاثة النكهات، يعني vanille، chocolat و fraise. دابا اخواتي كنطربوا الحليب ديالنا مع ديك ال crème chantilly. ضروري كما قلت لكم كلشي بارد، ال bol بارد، وراه عرفتوا يعني فوق الحرارة راه خصكم تحاولوا باش كلشي يكون عندكم بارد. ودابا اخواتي راني خديت ال fraise ديالي درتو على النار، درت مع داك السكر ومع داك ال sachet vanille وشوية ديال الماء باش يطلق ليا هاد ال sirop اللي غادي نزين به ال glace ديالي. والباقي غادي نخلطو ان شاء الله مع la crème chantilly ديالي. ودابا اخواتي غادي نضيف هاد ال flan ديال كراميل، ومن بعد غادي نضيف علبة ديال دانون كما كتشوفوا معايا. وهذاك ال flan ديال الكراميل كذلك حتى هو كيزيد واحد النسمه مزيانه، يعني الا ضفناه كيعطينا ال glace ديالنا نسمه زوينة. ومن بعد اخوتي نخلطو عاوتاني مرة ثانية، نخلطو مزيان. وعاد غادي نضيفو باقي المقادير. وهذا ال fraise ديالنا كنخليوه حتى هو كذلك يبرد باش ما يطيحش لينا la crème chantilly ديالنا، خصو يكون بارد. ودابا اخواتي فرقنا الخليط ديالنا ديال ال glace يعني في ثلاثة ديال البواطات، باش غادي نديرو ديال ال fraise ونديرو ديال ال vanille ونديرو ديال الشوكولا. وغادي ناخذ اخواتي هذا الكراميل ها هو كما كتشوفوا معايا، غادي نديرو في هذه العلبة الثانية، والعلبه الثالثة غنديرو فيها الشوكولا. وكما قلت لكم تقدروا ديروا نوتيلا، تقدروا ديروا نوسيلا، اي حاجة زعما كاين عندكم تما sans gluten ديروه. ومن بعد عاوتاني اخواتي غادي نضيفوا la poudre ديال الشوكولا، يعني الشوكولا غبرة. تقدروا ديروا عاوتاني الشوكولا يعني مربعات، يعني اللي عنده داك الشوكولات يقدر تذوب اخواتي حمام مريم وتضيفوها، حتى هي كتعطي نتيجة زوينة. ومن بعد اخواتي غادي نخلطوا كلشي النكهات، يعني vanille مع الكراميل وديال ال fraise وديال الشوكولا. صافي دابا اخواتي كنسدوا البواطات ديالنا، غادي نديروهم اخواتي في الفريغو حتى يبردوا مزيان، عاد غادي نخرجوهم باش نزينوهم بهاد الفواكه اللي عندنا حنا. كما كتشوفوا اخواتي يعني قدامكم ها هما اخواتي، يعني دابا حليناهم باش غادي نحطوهم ان شاء الله في الكيسان ديالنا ونزينوهم ان شاء الله. ولكم اخواتي كذلك انتم الاختيار في التزيين، واللي عندكم موجود يعني غادي تزينوا به، تقدروا تزينوا باي حاجة عندكم واللي كتبغيو نتوما واللي كيبغيو وليداتكم. انا زينت بالشوكولا دابا ودرت داك ال sirop ديال ال fraise اللي انا صيبت يعني قبل، ودرت اللوز مهرمش، تقدروا ديروا كاوكاو مهرمش حتى هو كيعطي نكهة زوينة. صافي ودابا كنزين باقي الفواكه يعني ودابا اخواتي كنزين بال blé beurré وسانسو، يعني الفواكه اللي عندكم كما قلت لكم اخواتي ماشي ضروري، انا غير زينت بهاد الفواكه كتزيد يعني منظر وذوق شي حاجة زوينة لل plat ديالنا. يلا اخواتي بارطاجيو مع الاصدقاء حتى تعم الافادة، وضغطوا على زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. والى فيديو جديد، واستودعكم في الله الذي لا تضيع ودائعه، وفي رعاية الله.